سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى إخوانه أنبياء الله ورسله أجمعين، وعلى آل رسولنا الكريم وصحبه ومن اهتدى بهديه والتزم سنته إلى يوم الدين. يسرني بادئ ذي بدء أن أحيي أصحاب الفضيلة والسعادة، وأن أنقل إليكم جميعا تحيات صاحب المعالي الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى، الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي ورئيس هيئة علماء المسلمين، وتمنياته لكم التوفيق والسداد. أيها الحضور الكريم، الإنسان هو المخلوق المميز في هذا الكون، فقد شرفه الله بالإرادة الحرة والاختيار، وجعله خليفة عنه في عمارة أرضه، وحمله الأمانة الثقيلة التي تنوء عنها الجبال، وسخر له ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا بما آتاه من رشد وحكمة وعقل وفطرة سوية. وقد أرسل إليه الرسل وأنزل الكتب ليقوم الناس بالقسط، وتهنأ البشرية في معاشها ومعادها على السواء. والإنسان هو موضوع النبوات التي ابتعثها الله في كل المجتمعات البشرية لتصحيح مسارها والأخذ بقيادها إلى ما يحبه الخالق ويرضاه. فالرسالات الإلهية تهدف إلى تزكية الإنسان والسمو بروحه وضبط نوازعه وإصلاح علاقته بمجتمعه والبيئة من حوله. قال صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وقد نجحت الأديان وتعاليمها المنبثقة عنها في إرساء قيم عليا اعتماداً على الكرامة التي منحها الله للإنسانية جمعاء على اختلاف أجناسها وألوانها. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وأرشد النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه والمسلمين من بعدهم إلى عدم اختصاص المسلمين بهذه الكرامة حين وقف لجنازة يهودي، موضحا لمن استشكل وقوفه ليهودي: أوليست نفسا؟ هذه الكرامة جسدها الإسلام في تعاليم ومثل فاضلة ارتقت بالإنسان، وحررته من قيود الجهل والخرافة والطغيان، ثم أرشدته إلى الاستقامة على القيم النبيلة، وطالبته بنفع الآخرين والتآزر والتضامن حول فعل الخير والتزام الأخلاق. مرة دوره الفاعل والعميق في تهذيب النوازع وتزكية الروح والتعامل مع تعقيدات النفس الإنسانية.
وما تكتنزه من عواطف ورغبات وأفكار متباينة، وأنه الحارس الأمين على قيمة الإنسان وكرامته وتميزه عبر مجموعة رائدة من القواعد والمعايير والمبادئ التي تغطي جوانب الحياة المختلفة وتؤطر سلوكه بدءا من العلاقة مع النفس مرورا بتنظيم العلاقات الإنسانية وصولا إلى التعامل مع البيئة والطبيعة من حولنا. إن رؤيتنا ورسالتنا في رابطة العالم الإسلامي المنظمة العالمية ذات الموثوقية والمكانة أن نمد أيدينا إلى الجميع لنتعاون على الخير والتواصل في سبيل تعايش العالم وسلمه ووئامه، انطلاقاً من روح الإسلام ورسالته السمحة التي جاءت بالرحمة للعالمين. فالرابطة تعمل عبر رؤيتها المتجددة وبرامجها المتنوعة حول العالم على بناء جسور التواصل والتعاون بين الأمم والشعوب ونشر قيم المحبة والتسامح والإحسان للجميع دون تمييز أو تفريق بين دين أو لون أو عرق، مع احترام كبير وتفهم واع للخصوصيات الدينية والثقافية، والعمل على ترسيخ الوئام المجتمعي في الأوطان وتفعيل المشتركات الدينية والمدنية الجامعة. ونحن نثق أن الالتقاء على جزء منها يكفي لإحلال الأمن والرخاء في العالم. وفي هذا السياق أهدت الرابطة للعالم وثيقتين تاريخيتين جمعت لهما عدداً كبيراً من القيادات الدينية والفكرية من مختلف الانتماءات والمذاهب الإسلامية، وأصدروهما من قبلتهم الجامعة في مكة المكرمة مهبط الوحي ومنطلق الرسالة الخاتمة. الأولى، وهي الوثيقة الأهم في التاريخ الحديث، وثيقة مكة المكرمة، والمعبرة عن تطلع المسلمين إلى إعادة صياغة العلاقات العالمية على هدي من الشرائع الدينية السمحة، وصولاً إلى خير الإنسانية وسعادتها ونفعها. فكانت بحق وثيقة العصر على أن التنوع الديني والثقافي لا يبرر الصراع والصدام، بل يستدعي إقامة شراكة حضارية إيجابية وتواصلاً فاعلاً يجعل من التنوع جسراً للحوار والتفاهم والتعاون لمصلحة الجميع، ويحفز على التنافس في خدمة الإنسان وإسعاده. ودعت في بندها السادس عشر إلى ترسيخ القيم الأخلاقية النبيلة وتشجيع الممارسات الاجتماعية السامية، وأنها واجب الجميع، وكذا التعاون في التصدي للتحديات الأخلاقية والبيئية والأسرية وفق المفاهيم الإسلامية والإنسانية المشتركة. والوثيقة الثانية وثيقة بناء الجسور بين المذاهب الإسلامية، وهي مكملة للأولى، تركز على تأطير العلاقة بين مكونات الأمة المسلمة تحقيقاً لوحدتها، وهي ميثاق يستهدف الاجتماع على أصول الإسلام وكلياته ومشتركاته الجامعة، والتغلب على معوقات الخلاف وتجاوزها إلى التعايش بين المسلمين
في وئام مجتمعي وعلاقات إيجابية تعاونية تظلله الأخوة الإسلامية الجامعة والارتقاء بالوعي لمجابهة التحديات التي تحدق بالجميع. ولم تكن الرابطة لتحقق هذه الإنجازات لولا فضل الله تعالى وعونه، ثم ما لقيته من رعاية كريمة ودعم متواصل لمناشطها من لدن القيادة الرشيدة في المملكة العربية السعودية، ممثلة في خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وسمو ولي عهده الأمين رئيس مجلس الوزراء صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، حفظهما الله وأدام عزهما. أيها الجمع الكريم، إن ما نشهده اليوم في غزة ولبنان من إبادة جماعية واعتداء إجرامي ترتكبه القوات الإسرائيلية بحق الأبرياء من الأطفال والنساء والرجال لهو وصمة عار في جبين الإنسانية أجمع. وهذه الكارثة لمطالب محكمة العدل سعورة. وفي هذا الصدد أطلقت المملكة العربية السعودية في هذه الأيام تحالفا دوليا لدعم الشعب الفلسطيني وإقامة دولته على أساس حل الدولتين، وقد بذلت الجهود الدبلوماسية والإنسانية والإغاثية المكثفة، وسعت حثيثا لإنهاء العدوان على غزة. وختاما، فإن رابطة العالم الإسلامي تشد على أيدي مسلم الهند للاطلاع بالدور المنشود بينهم في تجسير العلاقة بين العالم الإسلامي والهند، وأن يكونوا طليعة المسلمين في التعريف بالإسلام وتقديم الصورة الحضارية الوسطية له والنموذج الأفضل في التعايش بين أتباع الديانات والإسهام في التنمية الوطنية وبرامجها تحقيقا لمتطلبات المواطنة الواعية في وطن يسهم في خيره الجميع. والشكر لجمعية أهل الحديث المركزية في الهند ممثلة في أميرها فضيلة الشيخ أصغر علي السلفي أمير جمعية أهل الحديث على دعوتها الكريمة للمشاركة في هذه المناسبة الغالية. والشكر لكم جميعا على حسن الإصغاء، والحمد لله، وسلام على عباده الذين اصطفى، وسلام عليكم من رب غفور رحيم.